السلام عليكم. نعود إلى ملعب الدويرة، حيث أنه فيه يعني صور جديدة، وهنا نلاحظ أنه التسمية نتاع الملعب مولودية الجزائر تمت يعني الكتابة تاعها في المدرجات، والعملية راهي ماشية يعني بوتيرة جيدة. بدون ما نطول عليكم، خليكم تتابعوا الفيديو هذا، والسلام عليكم.